وبورقيبه في ذاك العهد شكون يتكلم؟ راهو كلمة بورقيبة بركة مش سهلة، راهي تو انتم نسمع فيها صح بالكم سهلة، ما نجموش. فما شكون عايش معايا ويعرف، رئيستكم تعرف شنو كلمة بورقيبة، واذا به تتجرأ باش تسمي بورقيبة تاكل زكفوف، تاكل باش زكفوف. الزكفوف اذا كان حبك ربي. لا عشنا، راكم انتم عشتوا، صح عليكم. انا نعيش معاكم تويكا، نقول لكم صح عليكم على شيء اللي نعرفه ونعرف كيفاش كنا قبل احنا وكيفاش انتم تويك، صح عليكم. هذاك الشيء عندي باش نقول لك بنتي.